السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناة مارينور الأشغال والديكور. مرحبا بكم من جديد وألف مرحبا. وما ننساش الناس اللي جات لأول مرة يدخلوا القناة، مرحبا بهم ألف مرحبا. وإلا كانوا أول مرة كيدخلوا القناة ما ينساوش يديروا جيم اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلهم أي جديد ديالنا إن شاء الله. ومن هذا المنبر كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديالنا الأوفياء اللي مكيبخلوش علينا بالتعليق ديالهم الزوينة بالآراء ديالهم اللي كتحفزنا ديما باش نقلبوا لكم على كل ما هو جديد فيما يخص الأشغال والديكور. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله درت لكم فيديو على واحد الرياض بحال شكل ديال بتيت اوتيل. تشوفوا معنا الاشغال اللي درنا فيها، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا بالاراء ديالكم والانتقادات ديالكم. الانتقادات ديالكم هو باش كنزيدوا القدام ان شاء الله. بالنسبه للاشغال اللي درنا في هذا الرياض كما قلت لكم، بحال شكل ديال لوطيل. عاودنا فيه الصباغه، عاودنا فيه شي حاجه ديال الاثاث، عاودنا فيه الديزاين ديال الفراش. يعني نتمنى ان شاء الله تابعوا الفيديو من البدايه حتى النهايه باش تاخذوا افكار وتشوفوا الريزلت الاخرانيه اللي باش خرج هذا الرياض هذا. ونتمنى ان شاء الله نكونوا خفيف على قلبكم وتابعونا ان شاء الله حتى النهايه. قلت لكم بالنسبه لهذا الرياض، درنا فيه كل ما هو بلدي، وفيه لي طرافو موديرن ولكن بطريقه بلديه. يعني حفظنا كل ما هو بلدي في الرياض. ولكن الصراحه طلعوا فيه الاشغال، طلعت فيه الخدمه يعني امبيكابل. يعني واخا فيه شويه ديال التكرفيز وفيه شويه ديال يعني كاين شويه ديال التماره، ولكن الحمد لله ملي كتكون الريزولطا، ملي كتكون النتيجه كتنسى كلشي. لقينا المشكل في كما كتعرفوا هذا الرياض هذا جا في المدينه القديمه ديال الرباط. كما كتعرفوا المدينه القديمه ديال الرباط كاين الازقه مضيقين، شي شويه الزناقي مضيقين، وما كنلقاوش منين ندوزو السلعه ديالنا. هذا هو المشكل اللي لقينا الوحيد اللي كاين في هذا المشكل. المهم العويص اللي كنلقاو فيه مشكل السلعه باش كتوصلك لتماك. يعني كتجيبها حتى لواحد البلاصه وتحطها وعاد يهزوا لك الكراسي يدخلوا لك للداخل. يعني كاين شويه ديال التماره فيه، ولكن الحمد لله كلشي كيتنسى. كما كتشوفوا هنايا، هنايا كما كتعرفوا راه البني قديم. كتشوف هذا الصالون، هذا هو الصالون الكبير اللي كيجلسوا فيه لي زانفيتي. كما قلت لكم كتشوفوا هذاك فيه مكرفس بزاف، وكان فيه لي فويت، وكان فيه بزاف ديال المشاكل في هذا الرياض هذا. ولكن الحمد لله تابعنا داكشي كامل حتى حيدنا ما خلينا حتى حاجه. كما كتشوفوا هنا دخلت البروده بزاف. الحيوطه كما كتعرفوا الحيوطه مبنيين غير بالحجر، داك الحجر القديم، وكيديروا لك الحيط تقريبا راه فيه 50 سنتيم في العرض ديالو، مبني غير بالحجر ودايرين واحد الرمله بحال شكل ديال التراب. يعني ديما كيكون فيه الميديتي، ديما كيكون فيه الاخر. حنا ديكابينا داكشي تقريبا، راه ديكابينا الحيوطه كاملين، ديكابيناهم، حيدنا منهم هذاك المرطوب الميت وعاودنا مرطوب جديد وبلي برودوي جداد اللي هما افيكاس اللي كيشدوا مزيان في الحيط. عاد فينينا الصباغه ديالنا باش كيبقى الحيط ديما شاد مزيان. وكما كتعرفوا دابا ملي كيكون الحيط قديم خصك لي برودوي يكونوا افيكاس اللي غادي يشدوا لنا في الحيط. وكاين لي زابريسيون سبيسيال اللي كيداروا هما الاولين، عاد كنديروا لي زوندوي ديالنا، وعاد باش من نلقاوش هذاك المشكل في الاخر. في يعني ما نلقاوش المشكل في يعني في الدريساج، ما نلقاوش المشكل في الدريساج ديال لي زوندوي في الحيط. حيت كما كتعرفوا ملي كيكون الحيط قديم وميت هذيك لي زوندوي ما تيبغيش يشدونا في الحيط. يعني كتابليكي اللوندوي ديالك ما يبقى واحد المده كيتنفخ، تيبقى يتنفض غير بوحدو كيطيح. المهم ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، انا وريتكم غير شويه واحد الجزء منه بالنسبه لي طرافو اللي درنا. يعني المشكل اللي كان في هذا الرياض. يعني صورت لكم غير جزء صغير باش ما نطولش عليكم الفيديو. يعني غير باش تشوفوا يعني الحيوطه كي كانوا في الاول، يعني كي كانوا في الاول كي ورجعوا في الاخر. تقريبا راه قشرناهم كاملين، وكما قلت لكم وطلعت الخدمه افيكاس امبيكابل. وكل شومبر درنا لي لاكليم ديالها
وكل شومبر عندها صال دو بان ديالها، دوش ديالها. يعني صايبنا داكشي على حقو طريقو. وحافظنا على اللمسات البلديه، كما كتشوفوا هنايا. يعني في الكولوارز اللي جبلدي، وفي الارضيه درنا داك الرخام ولكن بطريقه بلديه. بالنسبه للدروج درنا هذاك المجماط، يعني هذاك المجماط بلي بتي كارو ديالو منوعين كما كتشوفوا هنايا. في لا مارش وفي الكونتر مارش درنا هذاك اللي كارو وزوقناه باللوينات، يعني كاين صفر كاين زرق كاين هذوك لي بتي كارو اللي كيكونوا في الوسط. نوعنا فيه الالوان باش كيعطي واحد المنظر زوين. وبالنسبه للحديد حتى هو خلينا فيه هاد الفير فورجي. هاد الفير فورجي هذا وكيعطي واحد الزوقه بلديه اللي هي قديمه شحال هادي، ولكن عاودنا رممناها مزيان. عاودنا ليها كما قلت لكم، عاودنا ليها ديكابيناها مزيان ودرنا لي زونتيروي ديالها، وعاد عاودناها باللاكي ديالها يعني باش قديمه صحيحه. والعود عاوتاني درنا فيه هاد النقش بلدي تا هو السليماني، باش كما قلت لكم باش تيبقى كل ما هو بلدي، تيبقى لو ستيل ديال الرياض، تيبقى لو ستيل ديالو بلدي. وما ما خارجينش على واحد سميتو، ما خرجناش على واحد لاغام اللي هي زعما روميه بزاف. كما كتلاحظوا كاع في لي شومبر كيبقى كل ما هو بلدي، لا من ناحيه السرير، لا من ناحيه الفراش، لا من ناحيه الديزاين، لا من ناحيه حتى هذوك العلاقات ديال الخاميات. كما كتشوفوا حتى هي بطريقه بلديه بهذاك فير فورجي. وهذيك اليوتيوب ديال الحديد دايرين، وفي الريوسه ديالهم كيكونوا هذاك الفير فورجي. وبالنسبه للكولوار حتى هو مشى بالجليج بلدي كامل. يعني هادو راه جوج رياضات ولكن مشاركين مع بعضياتهم، يعني محلولين، واحد كيشوف واحد محلول على الاخر. وتبارك الله راك كبير، مسيرته الاولاني راه كبير، وهذا الثاني اللي شد عليه. صراحه الانسان اللي يدخل تماك صراحه ما كذبش عليكم، تحس بالراحه النفسيه. صراحه كتحس بالراحه النفسيه، سيرتو عنده واحد لاطيراس امبيكابل، واحد لاطيراس هي مخيره كاع. يعني تنسى المشاكل وكتنسى. صراحه انا منافي عجبتني الصراحه، كيعجبني نجلس فيها سيرتو بالليل. يعني واحد لاطيراس امبيكابل، كتجلس في هذيك لاطيراس كتبان لك الرباط كامله، وكتبان لك سلا، وكيبان لك يعني واحد المنظر هائل بزاف. كما كتشوفوا كل حمام درنا ليه ستيل ديالو، يعني كنكونوا مغيرين لي ستيل في الحمام يعني. ولكن تيبقى كل ما هو بلدي، لا من ناحيه المرايه ديال لافابو، لا من ناحيه لافو تاو فيه هذيك الزوقه بلديه، في هذيك الرخامه دايره بطريقه بلديه بالحديد. يعني كما قلت لكم حافظنا على كل ما هو بلدي في هذا الرياض. دا لا يعني لا كور ديالو اللي كيبان لكم من تحت. هنايا كاين لي شومبر اللي فيهم جوج ناموسيات، وكاين لا شومبر اللي فيها ناموسيه وحده على حسب لا كونتيتي ديال الناس. مثلا بحال انا اللي كيكون عند بولادو، ولا كيكونوا لي كوبل، وهذه في كل واحد بناموسيه ديالو. وكاين عاوتاني كل شومبر عاوتاني على حسب ليسباس، ديال لا شومبر. كاين اللي كيكون فيها سرير واحد، كاين اللي كيكون فيها جوج ديال الاسره. هذا هو اللي كاين. طلعوا معايا دابا شوفوا لا تيراس. كما قلت لكم واحد لا تيراس اللي هي صراحه امبيكابل. طلعوا ليها ما تسخاش تخرج منها صراحه، تسخاش تخرج منها. هاد لي زارتيكل هادو اللي درنا في الحيط تا هما عطاو واحد لو شارم زوين بالنسبه للدروج. هادي هي لا تيغاس، هادي واحد لو كوان في لا تيغاس، هذا غير واحد لو كوان هذا في لا تيغاس. درنا بهاد الخاميه هادي، واحد الخاميه بلديه الانسان ملي كيكون جالس هنايا كتحس براسك انك جالس في شي عروبيه، جالس في الطبيعه وجالس في هادي. يعني عندها واحد لو شارم زوين الصراحه، ومفرشه بطريقه بلديه. ودرنا ليه واحد السيطره، تماك بحال شكل ديال انها فيها البونج، يعني فيها سداري ديال العود. وكدير لها هذيك لي كويطات من الفوق، وكدير المخدات ديالك، كيجي داكشي بيكاب الصراحه. حتى هي دايزه غير بالمجماط، يعني بالمجماط البلدي بلي بتي كارو. هذا هو لاطيراس. كاين لاطيراس كاين عاوتاني واحد هنايا كاينه واحد غادي تشوفوها معايا حتى هي.
كاينه واحد لاصال دو ماساج، واحد لا شومبر دو ماساج فيها حمام بلدي، وفيها صال دو ماساج. الانسان كيبغي اللي بغى يتهلا في راسو شي شويه كاين حمام بلدي، وكاين لا صال دو ماساج. هذه هي. هنا درنا واحد لي بيتي فوطو، هنايا واحد بوتيت فوطو، هنايا فوطو بوتيت فوطو هنايا الانسان اللي بغى يريح يستراح. وكاين حمام بلدي لداخل، وكاينه لا شومبر ديال الماساج كما قلت لكم. كاين لا شومبر ديال الماساج. يعني هاد الرياض هذا صراحه امبيكابل، ما نكذبش عليك، امبيكابل. كيعجبني حتى انا هذا لو ستيل بلدي، كيعجبني بزاف صراحه. ملي كنمشي ليه كنرتاح، انا النفسيه ديالي كترتاح صراحه. ما في واحد الجو زوين كما قلت لكم، سيرتو في لا تيراس كتحمق. لان لا تيراس صراحه ما كنمشي عنده، ما كنبغيش نهبط منها صراحه. كتعجبني بزاف، يعني في واحد المنظر هائل بزاف، سيرتو بالليل. هذه هي لا الشومبر اللي قلت لكم، كلها مغلفه بلابياج ديال العود. هنايا هاد لا تيراس دابا اللي شفتوه في الاولانيه ديال هذاك الرياض الاولاني. دابا ندخلوا لا تيراس للرياض الثاني، الرياض الكبير. بالنسبه للسطح درنا هذا حيت كاين لي كليم هنايا درقناهم بهاد لابياج ديال مشربي. واحد المشربي اللي هو بي في سي، ماشي عود. كما كتعرفوا الا درنا عود تماك غادي يتكرفص، وغادي مع الشتا والشمس غادي يتكرفص. بالنسبه هذه هي الضوايه ديال الرياض الثاني. درنا ليها سميتو، درنا ليها كوبلازير بطولة ديال لي كوبوند، ودرنا ليها الزاج من الفوق باش ما كتبين الضو، كتدخل لينا الضوء. وميم طون هذاك الكوبلازير اللي درناه بسليماني عطاه واحد الديزاين اللي هو زوين، وميم طون كيدخل لنا حتى الضوء لداخل. هذا لي زيسكاليي اللي كيطلعوا للسطح، لا تيراس اللي درت لكم. ودرنا هاد لي فوطو، هاد لي كادرومون بلي فوطو في الدروج. درنا هذيك لي زابليك بلديين، يعني هذوك لي زابليك بلديين يعطيو واحد الشغل زوين. وبالنسبه للطلعه ديال الدروج هو كيشعل داك الضو اللي كتشوفوا مع لا مارش ديال الدرجه. كيكون واحد لي سبوت اللي يجيو مع الحيط، هاد لي سبوت اللي كيشعلوا بالليل كيعطيو حتى واحد الشارم، كيوريو لك الطريق. هنايا دوزيام ايطاج ديال الرياض. صراحة كان عندي فيديو ديجا سجلته في الاخر، صراحة تمحى ليا. يعني كل شومبر كيفاش تشوفوها كي دايرة، يعني عندي دي فيديو ديالها ان شاء الله. مازال ان شاء الله مازال ان شاء الله غادي نلوح لكم فيديو ديال الاخر ديال لي شومبر كاملين. انا حبيت غير باش تاخدو نبذه على الرياض، حيت شحال من واحد كيشوف الرياض دابا في وسط المدينه كيحقر صراحه، كيحقر داكشي. هذا الرياض الثالث، هذا الرياض الثالث حتى هو درنا فيه لي بتي ترافو، ما درناش فيه بزاف هذا لما انه هو باقي نقي. عاودنا فيه غير الصباغه وشي لي زارتيكل عاود نصايبناهم وداكشي، ما عاودناش كلشي. حتى هو الستيل ديالو زوين. هذه لا صال، هذه صالون فين تيجلسوا، يعني ريستورون، كيتسمى ريستورون. حتى هو فيه شيميني ديالو بجليج بلدي في الجناب ديالو، يعني امبيكابل. جا واحد المنظر فيه هائل. هذا لا تيراس. كان عندنا مشكل في هاد لابيسين هذا، كان عندنا مشكل فيه. الفيكياسيون ديالو كيسيل لينا لتحت، عاودنا ليه لاميناجمون، عاودنا ليه لي طرافو. درنا الفيكياسيون ابارون، طلعناهم في واحد الشومبر، وعاد طلعناهم الاخر لا تيراس، ومشاو للوكال تكنيك حتى هو في السطح. عاودنا الصباغه لا تيراس كامله، وصايبنا هاد الخيمه هادي هنايا، وصايبنا الكراسه وهاد الزجاج هذا اللي درنا في الضوايه. كما قلت لكم الضوايه درنا ليها الزجاج ترونسبارون باش يبين لينا
يعطينا الضوء هاد الديزاين تبارك الله جا زوين اخي. للرياض لتحت، يعطينا الضوء الرياض لتحت. ودرنا ليه السراجم من الجناب، كتشوفوا راه كاين السراجم ديال الالومنيوم كيتحلوا باش كيتهوى لينا الضويه وكيدخل لينا الاكسجين وكيدخل لنا لايراسيون عاوتاني لتحت، يعني لي الشامبر وداكشي باش ما يكونش الخنق. ايوا اش غنقول لك تبارك الله عليكم، واخا تكونوا درتوا مجهود هنا يا اخي. باش ما يكونش عندنا حتى لا ميديتي ولا الغموليه ولا حتى شي حاجه. المهم استغلينا هاد الضويه هادي باش ما تبقاش معريه، غطيناها بالزاج كامله بالزاج ترونسبارون ودرنا ليها السراج في الجناب على ود لايراسيون على ود بزاف ديال الحوايج باش كيبقى ما كتعطيناش الغموليه لتحت، وبقاو تيبقاو لي الشبر عاوتاني كيتهوى من حيت هذيك لاهوليه هي كلشي، هي باش كتهوى الرياض كامل. كما كتعرفوا الرياضات ما كيكون عندهم السراجم في الاكستيريور، يعني على برا. الواحد الجهه اللي عندنا فيها السراجم. نتوما كيما تشوفوا هذا هو المنظر اللي كيبان لكم هنايا، سيرتو بالليل كيكون فيه واحد المنظر غزال بزاف. كيبان لكم الرباط حسان كلشي رباط كامله وسلا، تيبان فيه واحد المنظر غزال بزاف. صراحه مع هاد الفيروس عجبني بزاف هاد الرياض هذا، والله الا قسم بالله عجبني بزاف. هذا هو الفيديو، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ان شاء الله ما تبخلوش علينا بالتعليق ديالكم الزوينه، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعمل فائده ان شاء الله. باش يخرج على باش ما يخرجش. نشكركم بزاف، ولا الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم. كلشي بقى بلدي. برافو عليك، والى اللقاء. الله يسر اخويا، الله يسر، الله يسر، يعطيكم الله الصحه.